السلام عليكم من جديد، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. لاشين اس دبليو سي خبرات عليكم من واحد المده قصيره تقريبا ديال 2 سيمانات، ولكن هادشي ما خلاناش اننا ما نجيبوش الحديد. السياره اللي معنا اليوم هي سيتون سيات ليون اف ار، هادي الروستيلي على اللي قبل منها. للعلم فقط سيات ليون لاباريسيون ديالها بدات من 2012. هادي اللي معنا اليوم هي موديل 2020. الروستيلي على اللي قبل منها كاين واحد الفرق بين هادي واللي قبل منها، لا بالنسبه للكوتي اكستيريور ولا بالنسبه للكوتي انتيريور. دونك والسيات ليون كتعتبر المنافس الاول في المقام الاول بالنسبه للاودي ا3 وبالنسبه للغولف 7، وراه الشاسي اللي فيها هو اللي كاينيت في الغولف 7 والاودي ا3. دونك نخليكم مع السينماتيك باش نتعرفوا اكثر على هذه السياره هذه. دونك اول حاجه اللي غادي نبداو بها اللي هو الموتور ديال الطوموبيل. وريهم الموتور ديال الطوموبيل، هانتوما راه فيه 4 سيلندر. هو الموتور سي ان موتور 2 لتر تي دي اي كي ديفلوب 143 شوفو، وبالنسبه للبويسونس فيسكال ديالها 8. دونك ديزل 2 لتر بويسونس فيسكال 8. الطوموبيل في الضريبه كتخلص على 1500 درهم في العام. وبالنسبه للتوب سبيد ديالها في لافيش تكنيكات دايرين كتوصل حتى 220 كيلومتر باغ، ومن 0 ل 100 كتجيرها في 8 سكوند. دونك بالنسبه للكوتي اكستيريور قدام ديال الطوموبيله جا بهذا الشكل هذا. هما لي ليد ديال السياط تبارك الله زوينين. هادو بالنسبه لي غادار دو ستاسيونمون. هذا بالنسبه ديال لونتي برويار. الكالوندر جا بهذا الشكل، جاب الكحل. اللوغو جا بحال هذا الشكل هذا بالكروم. انا اف ار سيتادير فورمولا ريس، او اف ار سيتادير لا غام اللي تكون زايده في لي زوبسيون على السيات ليون العاديه. دونك هذا ما كان بالنسبه للكوتي ديال القدام ديال الطوموبيل. بالنسبه للسياط راه من ناحيه الديزاين تبارك الله كتسرعوا في الديزاين قتاله بهذا المعنى هذا. هما دوك لي نيغ اللي كاينين في الكابو اللي كيزيدوا في لاغريسيفيتي ديال الطوموبيل. دونك هذا بالنسبه للقدام ديال الطوموبيل. بالنسبه لي جونط بدلوهم، ما بقاوش بحال ديال القدام. تبارك الله معايا لي جونط كيف دايرين. هادو سو سون دي جونط 18 بوس. تبارك الله لا علاقه مع اللي قبل منها، كيزيدوا في الجماليه اكثر ديال الطوموبيل. دونك هذا ما كان بالنسبه للقدام ولي جونط. هانتوما غادي نوريكم بالنسبه للجنب ديال الطوموبيل كيف كتبان. هو الجنب ديال الطوموبيل. اصلا هاد لا كولور البلونش لا كولور البيضاء مع هاد لي جونط هادو في الكحل كيزيدوا اتيريو الطوموبيل اكثر. دونك هذا بالنسبه للكوتي الجنب ديال الطوموبيل. بالنسبه للور هانتوما شوفوا راه كاينين معايا حتى لي ليد. بالنسبه للور ديال الطوموبيل اش كيدايرين ما شاء الله. بالليل كيبانوا عاوتاني كثر احسن. شوفوا هي بالنهار كيفاش كيبانوا تبارك الله زوينين. هاي الاف ار عاوتاني فورمولا ريس. هادو لي غادار دو ستاسيونمون. الطوموبيله فيها كاميرا دو ركول تتكون في الداخل هنايا تحت من اللوغو. هاد الصراحه هاد لوبسيون هادي مزيانه. ملي تتكون الكاميرا تتكون هنا حتى تتبي ترجع مارش اريير عاد هذا كيطلع كيرجع بحال هكا. دابا حليت الكفر. هاد اللعبه هادي كتعاون بالنسبه لها كانت الشتا ولا كان الغيس الكاميرا ما كتوسخش. هما لي بو ديشابمون فيها جوج. هما دونك هذا ما كان بالنسبه للكوتي اكستيريور ديال الطوموبيل. بالنسبه للطوا فيها طوا اوفرون، راه غادي نبينو لكم من الداخل كيتحل حتى لهذا الشكل هذا. ودابا غادي ندوزو للكوتي انتيريور ديال الطوموبيل. دابا غادي ندوزو لانتيريور ديال الطوموبيل. هانتوما غادي نحل الباب. اول حاجه بعدا كتبان هو هذا اللوغو ديال اف ار. بالليل كيتشعل فيه الضو كيعطي واحد النظره
جميله للطوموبيل. شوفوا معايا الكوسانات كيف دايرين. هاد الكوسانات ماشي بحال اللي ديال اللي قبل منها، هادو فيهم نص كوير ونص الكانطاره، وكاينين هاد لي سيغ بيكور اللي بالاحمر. الصراحه هاد لونسومبل جا واعر في لي سياج وتبارك الله مريحين. دونك غادي نطلع دابا للطوموبيل. الطوموبيل شوفوا معايا تبارك الله الكيدون كيف داير، ها هو راه سبور جاب الكوير وميلتي فونكسيون، فيه هاد لي سيغ بيكور تا هو بالاحمر. شوف تبارك الله معايا كيف داير. وهي الاف ار كاينه هنايا في التحت. بالنسبه للساروت هاد لاكلي كيليس، ستادير انك تحطها غير هنايا وتورك على ستار ستوب وكتخدم الطوموبيل. الطوموبيل سيات ليون اف ار ولا سيات ليون معروفين، واخا تاخد سطال عامره في المغرب كتجي فيهم لا بوطا فيتاس مانيويل، مالوغوزمون ماشي اوتوماتيك. دونك هادي سيت اون بوطا فيتاس مانيويل اسي رابور. والصراحه حتى المانيويل عندها الحلاوه ديالها، انت اللي كتحكم وقت في داك التور مينوت وقتاش بغيتي دوز، وقتاش بغيتي دوز الفيتاس ولا لا، وكاين البليزير ديالها حتى في السوقان. دونك بالنسبه لداخل جاب هاد الشكل. عاوتاني حاجه اخرى اللي معروفه بها في السياط هو انك واخا كطلع الدجاج ما كايناش ديك البانطه اللي تتكون هنايا، تتكون بالبلاستيك، تتكون واحد الدجاجه هنا صغيره وزايده عليها واحد البانطه ما كايناش. الصراحه هادي واعره. بعض المرات ديك البانطه اللي تتكون هنا ما كتعاونش على لافيو ديال الجناب ديال الطوموبيل. استدير انك الا كنتي بغيتي تدور على اليسار ولا مثلا بغيتي تدور على اليمين، انتم راه كيبان لكم كل شيء، يعني ما كاينش واخا يكون شي اوبستاكل دايز ولا شي واحد جاي، راه ديك الباندا اللي تتكون هنا ما كتخبيش لكم لافيو. الصراحه هاد لوبسيون هادي واعره اللي معروفه بها في السياط. دونك هذا ما كان بالنسبه. هانتوما شوفوا معايا الداخل ديال الطوموبيل كيف جا. وحاجه اخرى ثاني اللي باش متميزه على اللي قبل منها هو انه هاد الثوب اللي كاين هنايا لا كولور ديالته جات بالكحل. هانتوما فديك اللي قبل منها كان تيخرج بالكري، هنا كاين بالكحل. هانتوما الصراحه هادشي كيزيد في الجماليه ديال الطوموبيل. دونك دابا غادي نديماريو الطوموبيل باش نوريكم الكوكبيت مع ليكرون دو كيف دايرين. هانتوما شوفوا معايا الكوكبيت تبارك الله كيف دايره. هادي ماشي بحال اللي قبل منها كان تيجي الكونتور ماشي ديجيتال بحال هذا الشكل هذا، كانوا تيكونوا فيه لي زيكوي. هادي اللي كاينه معنا اليوم فيها الكوكبيت وكاينه فيها بليزيور فيو. كاينه هاد لا فيو الاولى وكاينه هادي حتى هي. الصراحه الكوكبيت ديال الفي دبليو في معروفين كيتقنوهم، لا بالنسبه للسياط ولا بالنسبه للفولكسفاغن ولا بالنسبه للاودي. دونك كاين هذا الشكل كيف ما قلت، وكاين هذا الشكل وكاين هذا الشكل هذا. تبارك الله الطوموبيله متميزه ومتالقه. بالنسبه ليكرون دو بور ديالها جاب هذا الشكل هذا، وراه حتى وراه تاكتيل. مثلا نوريك على الريغلاج. وليكرون دو بور ديالها راه زاد شويه في لاطاي على اللي قبل منها. هاهي ستار ستوب. البوطا فيتاس كيف ما قلت هي سيت اون مانيويل سي رابور. شوفوا معايا لي سيغ بيكور هادو اللي بالاحمر الصراحه واعرين. هذا الفرينما الكتريك. هادي بالنسبه للاوتو هولد ديال بالنسبه للطوموبيل ما ترجعش بك اللور. بالنسبه لهذا ديال غادار ستاسيونمون كاين فيها لي مود. ما خصنا واقيلا نديماري الطوموبيل. هما لي مود ديال الطوموبيل. كاين مود ايكو، نورمال، سبور وانديفيديويل. الطوموبيل واخا مانيويل فيها تبارك الله لي مود. بالنسبه لا كليماتيزاسيون ديالها هي سيت اون كليماتيزاسيون ديالها بيزون، تتحكم فيها مانيويلمون. هذا ديال دوبل سينيال. بالنسبه لهنايا ديال الضواو واش بيتخليها اوتوماتيك ولا هادشي ديال لونتي بويار. بالنسبه لهادو ديال لي فيتر اوتوماتيك. هادو بالنسبه ديال لي ريتروفيزور. بالنسبه نسيت ما وريتكم بالنسبه للبيفام هادو بيتس ستادي معروفين بلا سونوريزاسيون ديالتهم واعرين تبارك الله خطيرين. دونك هذا ما كان بالنسبه للانتيريور ديال الطوموبيل. هنا كاين بالنسبه لهنا الطوا اوفرون. معروف في السياط اف ار ان الطوا كيتحل بزاف، ماشي كي كتطرك على البوطون ديال الطوا كيتحل دقه واحده. كاين سوا كتحكم يتحل في هذا النيفو الاول ولا في هذا النيفو الثاني ولا النيفو الثالث. وهذا هو اكبر نيفو فيه هو هذا الشكل هذا.
وهادي بيان سور ديال بانوراميك كتحكم فيها انت اللي كتجرها بيديك. دونك ها هو شوفوا تبارك الله معايا اللور ديال الطوموبيل باقا دوبل في، باقيين فيها ديال الدوبل في. الطوموبيل مازال يلا يكمل هاد الشهر تقريبا. شوفوا معايا الكوسانات ديال اللور تا هما كيف جاو، الصراحه واعرين. هاد لي سيغ بيكور وهاد الكاليتي ديال الكوير مع الكانطاغا واعرين. دونك هذا ما كان بالنسبه للانتيريور ديال الطوموبيل. وبالنسبه للكوفر ديالها راه فيها 380 لتر بلا ما نحلو، حيت فيه شويه ديال الباكاج. هانتوما راه كاين ليسباس طا في اللور ديال الطوموبيل ها هو. وكيف ما قلت هاد الموتوريزاسيون ديال 143 شوفو الطوموبيله، والطوموبيل فيها تبارك الله 1260 كيلو. راه تبارك الله الطوموبيله كتجري. الشاسي ديالها خفيف كيف ما قلت، هو ديال الجولف ساتو ديال ا3. دونك دابا غادي نديرو تيست درايف وباش ونديرو داك لونش كونترول باش نشوفو الطوموبيله كيفاش كدار في الطريق. واه تبارك الله مود سبور طاف المانيوال تبارك الله. كيتسمع واحد شويه فيها الصويت وكتولي الطوموبيله نيرفوز. هو تبارك الله راجل. شوف واو تبارك الله تبارك الله تبارك الله. احنا بدينا التيست درايف تبارك الله. كيف ما قلت لك وسانات مريحين. هيا لافيو من جهه لو باساجي. بوطا فيتاس مانيوال كيف ما قلت، سيرابور بوطاكون. هادي اللعبه ديال الا بغيتي دير شي صريف انت دير شي اكسيليراسيون، غير شي اكسيليراسيون صافي الطوموبيله تبارك الله كتجاوب مع لاكسيليراسيون. دونك هذا ما كان بالنسبه للتيست درايف ديال. بلاتي كاع نتسناو تنخرجوا للشارع ونديروا واحد لاكسيليراسيون واحده اخرى، ونوريكم كاع بالمود فاش كيدار المود ديال السبور. هو مود ديجا كاين في ديال السبور. انتما شوفوا تبارك الله السبور مرسومه فيه اس ديال السياط. وتنعاود نقولها بالنسبه للكوكبيت ديال في دبليو في كيسرعوهم، لا بالنسبه للسياط ولا بالنسبه للفولكس فاغن ولا الاودي تبارك الله كيتقنوا الكوكبيت. كتلصق في الكوسه صافي بارك. دونك هذا ما كان بالنسبه للتيست درايف. اللي عجبو الفيديو يدير لايك، وعلاش لا ما يديرش كومونتير. وغنخلي لكم لتحت لاباج ديال انستغرام حتى هي تابوناو فيها باش ديما ان شاء الله يكون الجديد.